مرحبا بكم يا إخواني أصدقائي في أنحاء الوطن العربي. نعم غبنا شهر ولكن نعتذر جدا آسفين، لكن إيش نسوي؟ إحنا اخترنا مهنة صعبة رهيبة، لكن صعبة وفجائية وممكن تصير فيها أشياء غريبة، فاضطرينا نعتذر عن مارتش عشان نشارك في مشاريع ثانية حتشوفوا نتائجها قريبا بإذن الله. أما الآن فها نحن ذا عدنا، جهز لي ورقة وقلم وافتح لي الواتش ليست عشان نعدد أفضل أفلام سنة وبائية سوداء لكن ما زال فيها أفلام ممتازة. قبل ما أبدأ أعددها وأروح للقائمة الشرفية، خليني أقول لكم عن مجموعات أفلام صغيرة اخترت أني أذكرها لأنها فعلا تستحق الذكر. مجموعة الأفلام العربية زي الفلسطيني الرائع 200 متر، والسوداني الممتاز ستموت في العشرين، والتونسي المرشح للأوسكار الرجل الذي باع ظهره. تبغى أفلام عربية تستمتع فيها وتفخر بوجودها؟ روح اتفرج على الثلاثة هذه، لا تفوتك على ضمانتي. You're a free man, Sam. No, I'm a dead man. ننتقل الآن لمجموعة الوثائقيات، وعندنا الروماني كولكتيف، مرشح أوسكار مهم لكل إنسان مهتم بالأثر الحقيقي للصحافة الحرة. The Social Dilemma اللي يبسط لنا آثار إدماننا على السوشيال ميديا وطرق السيطرة علينا من خلالها. My Octopus Teacher، صانع وثائقيات يروح جنوب أفريقيا ويصاحب أخطبوط ويعلمنا كثير عن حياته. الوثائقيات متعتها مختلفة يا صديقي، وصدقني كل تردد في مشاهدتها عندك حيروح وقت ما تضغط بلاي، لأنها مو بس مفيدة مثرية، مسلية ومشوقة. Fac referențe autoritățile se vor purta rău cu oameni, cetățeni. Întotdeauna se întâmplă asta pe mine din lume, s-a întâmplat și în cazul nostru. ونوصل أخيرا لمجموعة الأنيميشن، واللي عندنا فيها Onward، Over the Moon، والخرافي سول. سول يمكن يكون أفضل وأعظم حاجة شفتها في 2020، بس بطبيعة الحال قائمة التوب 10 خليتها لللايف أكشن. سول دروس حياتية، سول ريفرنسز ومضحك ومسلي وممتع. أتمنى من الكل يروح يشاهد سول لأنه فعلا فعلا مهم، وأفكر أراجعه قريب. No smell, no taste. Or touch. See? Okay, I get it. Disney and Pixar Soul. واسمحوا لي الآن أصدقائي قبل ما ندخل على القائمة الشرفية والتوب 10 أعرفكم على حاجة رهيبة مقدمة من وزارة الثقافة في المملكة العربية السعودية، مملكتي الحبيبة. بشكل عام كل بلد في العالم يعبر عن ثقافتها بمحتوى مرئي مختلف، من أفلام لمسلسلات لبرامج لمحتوى يوتيوب، وهذا المحتوى دائما يكون مهم جدا لإيصال الصورة الحقيقية عن الثقافة والشعب. وزارة الثقافة بجانب دعمها لكثير صناع أفلام وصناع محتوى في السعودية عندهم قناة يوتيوب مثرية جميلة فيها محتوى كثير يعبر عن ثقافتنا كسعوديين بجمالية. أجمل فريمات تعبر عن المملكة العربية السعودية وجمالها حتلاقيها في هذه القناة، بالإضافة لأمسيات ومؤتمرات ومحتوى عن الكتب، الشعر، الأفلام وغيرها. حترك لكم رابط القناة تحت في خانة الوصف، وأدعوكم تسووا سبسكرايب، تشتركوا فيها وتشاركوا محتواها مع كل من يهم التعرف على مملكتنا الحبيبة وثقافتها الغنية. أما الآن فخلوني أبدأ بقائمتنا الشرفية لأفلام كثير شفتها في 2020 لكنها ما استحقت تدخل قائمة التوب 10، واستحملني لأنها من جد كثير. إيش أسوي؟ كنا محجورين، ما عندنا لا شغلة ولا مهرة. bear with me. The
Devil All the Times هولاند وباتنسون بأداءات جيدة في قصة عادية. News of the World عمي توم هانكس في قصة ويسترن جيدة. First Cow فني بديع لكن يطفش في بعض الأحيان. On the Rocks صوفيا كوبولا تجيب بيل موري مرة ثانية ورشيدة جونز في قصة كيوت. تنت فيلم نولان الجيد جدا لكن عشانه فيلم لنولان كان المفروض يكون أكثر من جيد جدا. Promising Young Woman ثيم ممتاز وقصة جيدة بس كان أمريكي بزيادة علي. Never, Rarely, Sometimes, Always الإجهاض في حياة مراهقة بأسلوب فني قاسي. Bloody Nose Empty Pockets آخر يوم في حياة بار فيجتمعوا العجائز رواد هذا البار ويمثلوا الولايات في فيلم بديع قريب جدا إلى قلبي. Pieces of a Woman موضوع مهم وأداءات رائعة ومشهد افتتاحي لا ينسى. Bad Education مسلي رغم مأساوية الموضوع وهيو جاكمان بدع. One Night in Miami محمد علي ومالكوم إكس وسام كوك وجيم براون في غرفة واحدة حواري مسلي. The Five Blood سبايك لي يرجع بفيلم حربي جيد جدا. وأخيرا الفيلم البرازيلي باكوراو فني بس في نفس الوقت مسلي جدا رغم دمويته. كل هذه أفلام شفتها السنة الماضية وأعتقد أنها تستحق الذكر لكن ما دخلت قائمة التوب 10. وفي أفلام منها طبعا من نهاية 2019 ومن بداية 2021 حتى في التوب 10 حتشوفوها اخترنا أننا ننضم منها. طبعا أكيد في أفلام ما لحقنا نشوفها وأكيد ذوقنا في اختيار وترتيب الأفلام يختلف عن ذوقك. فافتح لي قلبك والواتش ليست فقد حان الآن وقت الاستعراض الرزين الحزين لأفضل أفلام سنة الكوفيد 19. Let's go. But they want to call me Mother Blues. That's all right with me. It don't hurt none. Right out south and Where's the horn player? I got a friend. Come on, Levy. You rehearse like everybody else. I'm gonna get me a band and make me some records. I knows how to play real music, not this jug band shit. You call that playing music? I know what I'm doing. عشرينات شيكاغو أثناء جلسة تسجيل لأحد أغانيها أم البلوز ما ريني تتناقف مع عازف الترمبت الموهوب عندها ومدير الاستديو اللي يحاول يسيطر عليها. الفيلم مكتوب صح وبأداءات رهيبة. فيولا ديفيس خصوصا أخذت الشخصية لأبعاد خرافية وتشادويك بوزمان اللي عطانا آخر أداء له قبل وفاته العام الماضي. أغاني مسلية ونهاية مؤلمة. إخراج جورج سي وولف وترشح ل5 أوسكارز. Hello, everyone. Make yourself to home, Mr. Mankiewicz, or shall I call you Herman? Please call me Mank. Mank. This is Herman Mankiewicz, but we're to call him Mank. أواخر ثلاثينات لوس أنجلس هوليوود نتعرف على خبايا سياسية وإنسايت سينمائية بعيون كاتب السيناريو الشهير السكير هيرمان جاي مانكويتز. أثناء سباقه مع نفسه لإنهاء كتابة الفيلم الأيقونة سيتيزن كين أداء وتحول جسدي لا غبار عليهم من جاري أولدمان. إخراج فينشري جميل بصورة حلوة وتوزيع موسيقي مقنع. أكثر الأفلام ترشحا للأوسكار هذه السنة ترشح ل10 جوائز أوسكار ما أعتقد أنه حيفوز بكثير منها في النهاية يعني فيلم لنتفليكس الأكاديمية حتقعد له. You are one of those lucky people that can travel anywhere. Yes, ma'am, I know. And they sometimes call you nomads. My mom says that you're homeless. Is that true? No, I'm not homeless. I'm just houseless. Not the same thing, right? No. بعد خسارة كل ما تملك فترة الركود الاقتصادي شخصية فيرن بأداء الأوسكارية فرانسيس ماكدورماند تجهز RV وتنطلق عشان تعيش حياة البدو الرحل في الغرب الأمريكي. فيلم ميكس خيالي مع شخصيات بدو حقيقية مؤثر قوي جدا. إخراج كلوي جاو ترشح ل6 أوسكارز ورغم رتمه البطيء بعض الأحيان إلى أنه يقدر يوصل لقلبك بسهولة والسبب أنه فرانسيس ماكدورماند كنز وطني أمريكي يجب المحافظة عليه. في
ستينات شيكاغو أيضا، وأثناء صعود حزب البلاك بانثرز في الولايات المتحدة الأمريكية، عميل للإف بي آي باسم بيل أونيل يصير صديق لرئيس حزب البلاك بانثرز فريد هامبتون ويساعد في اغتياله. جودس اند ذا بلاك ميسايا مبني على قصة حقيقية موجعة تمثلت وانكتبت بإتقان، إخراج شاكا كينغ، وأداءات بطلة من دانيال كالويا ولاكيث ستانفيلد. الفيلم يشبه ديبارتد سكورسيزي إلى حد ما، مليان مشاهد سسبنس في المشوقة جدا، ترشح ل6 أوسكارز. I'm visiting Jake's parents for the first time. He hasn't been my boyfriend for very long. They really are looking forward to meeting you. I think you're ending things. But there's just something profoundly wrong here. Are you okay? Yeah. I think you're ending things. فتاة لطيفة خفيفة تسافر مع صديقها في رحلة إلى الريف لزيارة بيت عائلته، وأثناء الرحلة تبدأ تشك في صاحبها، وبعدين تشك في عائلته، وبعدين تشك في نفسها وفي العالم اللي حواليها. كل هذا وإحنا نسمع صوت أفكارها الرائع في الفويس أوفر. يمكن أكثر فيلم فني عشقته في هذه السنة. بطولة الرهيبين جيسي باكلي وجيسي بليمنز، هذا اللعين اللي صرت أشوفه في كل فيلم ويبدع، الأيجنت حقهم اللعب. كتابة وإخراج الرائع تشارلي كوفمان اللي قدم تحفة فنية تستدعي التفكر، للأسف تم تجاهلها في موسم الجوائز. Are the people ready to make opening arguments? Abby Hoffman, Jerry Rubin, Dave Dellinger, Rennie Davis, Lee Weiner, John Freund, Tom Hayden, and Bobby Seale. These defendants had a plan, and the plan was to incite a riot. I call this portion of the trial with friends like these. أواخر الستينات وأثناء مؤتمر الديمقراطيين الوطني تقوم مظاهرات تؤدي لاشتباكات مع الشرطة، أدت في النهاية لمحاكمة 7 من رؤساء جماعات يسارية مختلفة في الولاية. محاكمة شهيرة جدا، قوية، مليانة كلام ثقيل، خصوصا لما يعيد كتابته كاتب السيناريو العظيم إيرون سوركين اللي كان هو أيضا مخرج الفيلم. بطولة إيدي ريدمين وساشا بارون كوهن وغيرهم كثير مبدعين، ترشح ل6 أوسكارز، منها أفضل سكرين بلاي اللي أشوفه بالراحة ممكن يشيلها لأنه فعلا سكريبت متعوب عليه. 미국 애들은 할머니랑 같이 방 쓰는 거 싫어한다던데. I don't like Grandma. 쟤는 안 그래요. 한국애니까. Grandma smells like Korea. 야, 뭐라고? Grandma smell? 우리 여기 있다가 망할 거야. 애들을 위해서라도 한 번 더 생각해 볼 수 있잖아. في الثمانينات عائلة كورية تنتقل للولايات المتحدة وتستأجر مزرعة محاولة إيجاد الحلم الأمريكي. عائلي جميل مرتب قريب جدا من القلب. بطولة ستيفن يون اللي يعرفوا أغلبكم من دوره في The Walking Dead. وخلوني كمان هنا أخص بالذكر الولد الصغير آلان كيم والعجوزة يونغ يو جونغ اللي لعبوا دور الحفيد والجدة. شخصيتين رهيبة انكتبت بإبداع وقادرة إنها تضحكك وتبكيك في نفس الوقت. إخراج لي آيزاك تشونغ، ترشح ل6 أوسكارز، وأثبت للسنة الثانية على التوالي إنه الكوريين مولعين. I explained it all to you. Why do you keep looking as if there's something wrong? Everything is fine. I think she tries to do the best she can for you, Anthony. Everything will be all right. I promise you. There's something funny going on. السير أنتوني فيليب هوبكنز يلعب دور أنتوني، عجوز مصاب بالزهايمر، يرفض كل مساعدة تقدم له هي بنته ظنا منه انه ما زال مقتدر عقليا. اخراج الفرنسي فلوريان زيلر اللي كتب الفيلم بناء على مسرحية سابقة من كتابته. تجربة مؤلمة على جميع الأصعدة، لمستني شخصيا، تجبرك تندمج وتعيش رحلة مريض زهايمر كاملة. أنتوني هوبكنز بكاني أداء أسطوري في الشخصية الرئيسية، ناهيك عن الأدوار المساعدة اللي انلعبت صح من أوليفيا كولمان، مارك جيتس، وروفوس سيول. ترشح ل6 أوسكارز. أعتقد في وجهة نظري المتواضعة أنه أنتوني هوبكنز يجب أن ينتزع أوسكار أفضل ممثل منه. Afhældning. Daglig indtagelse af alkohol. Ja. Tilstræbt til konstant niveau på 0,5 promille. Hey, klar!
Jeg hele tiden synes, det var fint, at I eksperimenterede alt muligt, men det her, det var grænsen. Jeg går ikke ud fra, at der er nogen her, der har et problem, jeg skal vide noget om. في الدنمارك 4 معلمين في مدرسة ثانوية يقوموا بتجربة لإثبات نظرية إنهم ممكن يحسنوا حياتهم اليومية بالمحافظة على نسبة كحول معينة في أجسادهم. ويا للهول فيما سيحدث بعد ذلك وما ستشهد بطولة القدير مادس ميكلسن اللي أعتقد إنه ظلم جدا لعدم ترشحه لأوسكار أفضل ممثل. إخراج توماس فينتربرغ اللي ترشح هو والفيلم لأوسكارين أفضل مخرج والبيست بيكتشر. الفيلم إنساني جدا ومسلي جدا ويعطيك زاوية رائعة على الدنمارك كثقافة، بالإضافة لمشهد ختامي وأغنية تقشعرك وتخرجك سعيد راضي من هذا الفيلم. Your hearing is deteriorating rapidly. قارع طبول في فرقة هارد ميتال يفقد أهم حاسة بالنسبة له بطبيعة الحال، السمع. هذا الوصف لحاله أثار فضولي جدا إني أشوف ساوند اوف ميتال أول ما نزل. بطولة الرهيب اللي أشوف له مستقبل واعد رز أحمد وأوليفيا كوك. زي فيلم سول هذه السنة، ساوند اوف ميتال مليان دروس حياتية ومعاني تحتاج انك تسمع وتنصت لها، خصوصا وانه الساوند ميكسينج في هذا الفيلم خرافي، تحتاج من جد انك تنصت له. اخراج داريوس ماردر ومرشح ل6 اوسكارز هذه السنة، اعتقد انه يستحق منها البست بيكتشر. I can't hear you. Do you understand me? I can't. I'm deaf. I'm deaf. ختاما يا أصدقاء، هذه كانت قائمة فيلمر لأفضل 10 أفلام في 2020 اللي أكيد حتختلف عن قائمتك. فقل لي أنت إيش أفضل أفلام 2020 عندك تحت في التعليقات. زر اللايك لو أعجبك الفيديو والسبسكرايب حيسهل تواصلنا، لأنه في فيديوهات جيدة كثير جاية. ودائما كون فيلمر. على فكرة الجاكيت هذا حق اليانج أخوي، روحوا قولوا له بالله جاكيتك مولع. فيلم لأوسكارين أفضل ممخرج أفضل ممخرج يا ولد